رجعنا لكم بعد الفاصل باش نكملوا la dernière partie، نكملوا نحطوا المورانغ نتاعنا. انا ال meringue ça y est طلعت، خذيت une poche à douille وحطيت ال douille نتاعي cannelée، معناتها ال douille المشرفة اللي من اللوطه، نجمو تحطوها à la cuillère راهو، ما غير douille ما غير ما تعبوا رواحكم. كل حد ديما في décoration كل حد يعمل اللي يحب. Voilà كملنا حطينا المورانغ نتاعنا، وتوا نتعداو la dernière partie، la partie la plus amusante انا نحب نموت عليها. باش نستعمل ال chalumeau نتاعي. Et on va colorer la meringue نتاعنا. اللي ما عندوش chalumeau ولا pistolet كيف ما هكا، تنجموا تستعملوا briquet، تنجموا تستعملوا الحيلة هيك اللي نشعلوا بها الغاز، المهم ما تحرقوش. هذا البرنامج برعاية ديليس، أحسن ما فما، وردة سرها المحبة.